المجموعة الأولى وجوههم كالقمر ليلة البدر، على رأسهم الأنبياء، معهم النبي الصديقون الشهداء الصالحون من هذه الأمة والأمم السابقة، يساقون إلى أين؟ إلى جنة لها 8 أبواب، ليست 7 كجهنم بل 8 أكثر، ما بين مصراعي الباب، طرفي الباب، ما حجم هذا الباب؟ كل باب ما بين طرفه والطرف الآخر مسيرة 40 سنة. تخيلتم 40 سنة مشي ركض، مسيرة ملك إنسان جواد الله أعلم، لكنها 40 عاما بين طرف الباب والطرف الآخر. وسيأتي عليه يوم وإنه لكظيظ مزدحم من كثرة الأمم التي تدخل إلى الجنة. في ذلك اليوم نسأل الله أن نكون وإياكم مع ذلك الوفد الذي وصل إلى الجنان والأبواب لا زالت مغلقة. الناس تتساءل ما هذا الباب؟ هذا باب الريان للصائمين فقط. ما هذا الباب؟ هذا باب المجاهدين. ما هذا الباب؟ هذا باب المصلين. ما هذا الباب؟ هذا باب المتصدقين. لكل ميزة تميز بها الإنسان باب، ومنهم من ينادى من بابين، كثير صلاة وكثير صيام، منهم من ينادى من 3، منهم من أربع، ومنهم من ينادى من أبواب الجنة 8. منهم أبو بكر الصديق رضي الله عنه ينادى من أبواب الجنة 8. ما أجمله من موقف، ما أحلاه من مشهد. أبواب الجنة مغلقة والناس ينتظرون أن تفتح هذه الأبواب لينظروا إلى ما كانوا يسمعون به، ليشهدوا ذلك النعيم الكبير. يخرج من؟ أفضلهم وخيرهم، خير الأنبياء والرسل، سيد ولد آدم محمد صلى الله عليه وآله وسلم، يخرج من بين الناس لأنه الذي أذن له أن يتقدمهم، فيأتي إلى باب من أبواب الجنة والأبواب مغلقة والناس يشهدون، فيأخذ بحلقة من حلقاتها فيضرب الباب بالحلقة. الله أكبر، ما أجمل ذلك الوقت. يسمعه من؟ خازن الجنة رضوان، ملك يقول من أنت؟ فيقول بكل تواضع بكل أدب، يقول أنا محمد، ما يقول أنا رسول الله أنا نبي الله، يقول بكل أدب وتواضع أنا محمد. فيقول الملك بك أمرت ألا أفتح لأحد قبلك، ألا أفتح لأحد قبلك. الجنة لا تفتح إلا لمحمد صلى الله عليه وآله وسلم. وإذا أبواب الجنة تبدأ بالتفتح، تفتح أبوابها. تخيل إن كنت في الوفد الأول، تخيلي إن كنت في الفوج الأول مع الأنبياء والرسل، تخيلوا ماذا سنشاهد في ذلك اليوم، أي نور سيخرج من تلك الجنة المتلألئة. وإذا رأيت ثم رأيت نعيما وملكا كبيرا. هذه الدنيا في الجنة لا شيء لا شيء. إلى الآن ما دخل المؤمنون إلى الجنة لأنهم سينادون بأسمائهم، وستبدأ الأمم بالحشود تدخل إلى الجنة. تستقبلهم من؟ تستقبلهم ملائكة الرحمن. كلما دخلت أمة من الأمم تناديهم الملائكة فتقول سلام عليكم، سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار. صبركم على الجوع والعطش الآن النتيجة، صبركم على صلاة الفجر وقيام الليل الآن المكافأة، صبركم على حفظ القرآن وتلاوته الآن الأجر، صبركم على الإنفاق في سبيل الله وعلى العرق في سبيل الله الآن جاءت النتيجة. سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار. تخيل يا عبد الله، تخيل يا أختي الفاضلة، ما هي أرض الجنة، ما هي سماؤها، كيف تكون أنهارها، قصورها من بعيد كيف سنراها إذا كانت قد بنيت من ذهب، ليس ذهب الدنيا، ذهب الجنة، وفضة. وتخيلوا إذا الجنة سمي ما فيها ذهب، الجنة كلها ترابها أغلى من الدنيا بما فيها، فكيف إذا وصفت قصورها بأنها من ذهب من فضة وتمسح بالمسك. ما أجمل هذه القصور وما أحلى هذه الخيام، خيام من لآلئ فقط. تخيلوا المنظر، خيام من لؤلؤ، داخل هذه الخيمة طولها 60 ميل. كيف سيكون شكل هذه الخيمة؟ هذه الخيمة كيف بقصورها؟ ولندخل ولنتخيل جنة عرضها السماوات والأرض. مهما بلغ بنا الخيال فالجنة أحلى وأجمل وأعظم من هذا. لا يفنى شبابه ولا تبلى ثيابه. شباب كل الناس، أنت وآباؤك وأجدادك وأولادك في عمر واحد، 30 أو 33 سنة. هذه أعمار الناس كلهم يدخلون الجنة مع من؟ ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم
تخيل الأسرة كلها اجتمعت، الأب، الأم، الجد والجدة، الأولاد، الأحفاد، الأزواج، الإخوة والأخوات، العوائل كلها تجتمع مع بعضها، يعرف بعضهم بعضا. وتخيل شلون كلهم عمر واحد. يا الله، أنت وأبوك وجدك بعمر واحد، وأنت وعيالك وأحفادك بعمر واحد، كلهم في سن الشباب، لا يفنى شبابهم، صحتهم ما تتغير، يجلس بعضهم مع بعض. والذين آمنوا واتبعتهم ذريتهم بإيمان ألحقنا بهم ذريتهم وما ألتناهم من عملهم من شيء كل امرئ بما كسب رهين.